انا 10 الكادوات، 10 الناس، عمرك شي 10 الكادوات في شي فيديو. انا الجديد، الناس اللي ما كيقدروش يشريو ال original وكيلتجئوا انه ياخذوا copie. والو، شنو هي هذه؟ ال balance لاول مرة في المغرب، شاشة عملاقة Edge AMOLED فيها 60 هرتز، اللهم بارك. ال AMOLED فيها les appels، فيها كل شيء. 350 درهم، سبق عليك من الاول. اول حاجة المكانة ديالنا، اول مرة غنشوف هذا ال design هذا، هو هذا مكانه كبيرة Edge. والحاجة كاع اللي فقساتني انها AMOLED. شوف ليا l'afficheur كيفاش دايره، فيها 1000 nits. الناس اللي كيكونوا كيخدموا في الشمس كتكون واضحه، زائد فيها 60 هرتز. تقدر من المكانة ديالك دوز appel من هنا، تليفون في جيبك وانت غدوز appel ودوي. بالنسبة لل baffle ديالها راه نقي، وبالنسبة للميكرو ديالها راه ناضي. هادشي بالتجربه، التجربة ديال 3 ايام، الناس اللي كيترينيو اكثر من 100 mode ديال ال sport. زائد انها فيها دقات القلب، stress، شحال نعسي، واش نعسي مزيان ولا ما نعسيش. هاد ال qualité original بالعام ديال ال garantie. شوف، كاين المشكل ماشي.